بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على عبده ورسوله الأمين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وعمل بسنته إلى يوم الدين. يقول تبارك وتعالى: نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم ونبئهم عن ضيف إبراهيم إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما قال إنا منكم وجلون قالوا لا توجل إنا نبشرك بغلام عليم قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبم تبشرون قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون قال فما خطبكم أيها المرسلون قالوا إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين إلا آل لوط إنا لمنجوهم أجمعين إلا امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. يخبر سبحانه وتعالى أنه هو الغفور الرحيم وأن عذابه هو العذاب الذي قال لرسوله صلى الله عليه وسلم: نبئ عبادي النبأ الخبر العظيم أني أنا الغفور الرحيم. هذا صفته سبحانه وتعالى، صفة رحمته، وهذه الصفة مع أهل طاعته، كما بين سبحانه وتعالى كيف يعامل أهل طاعته سبحانه وتعالى من عباده المتقين، وكيف يعامل أهل معصيته من إبليس ومن تبعه من الغاوين. نبي عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم، فجمع بين الأمر أن عذابه سبحانه وتعالى هو العذاب الأليم، لا عذاب يعني يؤلم كعذاب الله تبارك وتعالى. وهذه القصة قصة ضيف إبراهيم هي أيضا من أثر يعني هاتين الصفتين الله عز وجل، المغفرة والرحمة للعباد المؤمنين والشدة والعقوبة للكافرين. قال ونبئهم عن ضيف إبراهيم، نبئ عبادي كذلك عن ضيف إبراهيم، الضيوف الذين أضافهم إبراهيم وهم من الملائكة جاءوه بشرا إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما سلموا عليه ظنهم أنهم يعني بشر عابر سبيل فأضافهم وقال إنا منكم وجلون، وذلك بعد أن قدم لهم يعني الطعام ضيافة لهم كما قال جل وعلا: فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة. عند ذلك أخبروه قال إنا منكم وجلون عندما لم يأكلوا طعامه ورأى أن أيديهم لا تصل إلى الطعام عندما قدمه لهم. قالوا لا توجل، وجلون يعني خائفون، خاف منهم بعد أن قدم لهم طعامه فلم يعني يأكلوا منه. قالوا لا توجل لا تخف إنا نبشرك بغلام عليم، يعني جئنا لنبشرك بغلام عليم يولد لك من زوجتك سارة. قال أبشرتموني على أن مسني الكبر فبما تبشرون، هل تبشروني بهذا الوقت وأنا رجل قد أصبحت كبير ويعني زوجته كذلك عقيم، فبما تبشرون؟ يعني ما حقيقة هذه البشرى التي تبشرونني بها؟ قالوا بشرناك، البشرى هي الإخبار بما يسر، قالوا بشرناك بالحق فلا تكن من القانطين. بشرناك بالحق الثابت الصحيح أن هذا أمر لا بد أن يكون، فلا تكن من القانطين يعني اليائسين من رحمة الله تبارك وتعالى. لا تظن أنه قد كبر سنك أنه لا يتحقق يعني وعد الله تبارك وتعالى. لا تكن من القانطين. قال ومن يقنط من رحمة ربه إلا الضالون، لا يقنط من رحمة ربه، القنوط يعني انقطاع الأمل والرجاء في رحمة الله، إلا الضال إلا من يضل، وهو ليس من الضالين بل من الأنبياء المرسلين المهتدين. قال فما خطبكم أيها المرسلون، اطمأن إلى ما جاءوا به وإلى الوعد الذي وعدوه به والبشرى التي بشروه بها، ثم سألهم عن وجهتهم أين ذاهبون. قال فما خطبكم، خطب الشأن والحال، يعني ما الذي
أرسلتم له أيها المرسلون من الله. قالوا مفصحين له عن وجهتهم إنا أرسلنا إلى قوم مجرمين. إنا أرسلنا بالبناء لما لم يسمى فاعله، والذي أرسلهم هو الله سبحانه وتعالى. لا يتنزلون إلا بأمر الله. إنا أرسلنا أي من قبل الرب الإله سبحانه وتعالى إلى قوم مجرمين، فاعل الإجرام، والإجرام هو الذنب العظيم. إلا آل لوط وآله وهما ابنتاه. إنا لمنجوهم أجمعين، سننجي لوط وأهله أجمعين إلا امرأته. امرأته من آله استثنيت هنا، لكن امرأته قدرنا إنها لمن الغابرين. قدر الله تبارك وتعالى، يعني في قدره ومشيئته سبحانه وتعالى، إنها لمن الغابرين، يعني من التي تترك. يعني سنخرج لوط هو أهله من هذه القرية، ونترك يعني زوجته فيها من الغابرين، من يعني المتروكين في هذه القرية، ليأخذها العذاب في من يأخذه. قال جل وعلا: فلما جاء آل لوط المرسلون قال إنكم قوم منكرون. لما جاء آل لوط المرسلون، هؤلاء جاءوه، قال إنكم قوم منكرون، يعني أنكر هيئتهم ومجيئهم عليه في هذا الوقت، وأخبر سبحانه وتعالى بأنه سيء بهم وضاق بهم ذرعا. يعني ساءه أن يأتوه وضاق بهم ذرعا، يذرع المكان جيئة وذهابا من ضيقه، وذلك أنه يعلم أن قومه المجرمين لن يتركوهم، وإنهم سيعتدوا عليه، وظن أنهم بشر، وقد جاءوه بهذه الصورة الجميلة فخشي عليه. قالوا أي لهم مخبرين عن وجهتهم وعن حقيقتهم، قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون. لقد جئناك بالذي كانوا يمترون فيه. يمترون يشكون، الذي كانوا يشكون فيه وهو أن يأتيهم العذاب، وقد شكوا في هذا وردوا على لوط ردا سيئا أن هذا لا يستطيعه ولا يأتي به. قالوا بل جئناك بما كانوا فيه يمترون وأتيناك بالحق ثابت الذي ضد الباطل، وإنا لصادقون فيما جئناك به. ثم أخبروه قالوا فأسر بأهلك بقطع من الليل. قطع من الليل عندما يمضي هزيع من الليل في وسط الليل، أسر بأهلك بقطع من الليل واتبع أدبارهم، كن أنت في إثرهم، أنت في الخلف، وخليهم هم أمامك، اتبع أدبارهم ولا يلتفت منكم أحد. لا يلتفت منكم أحد إلى خلفه، ما ينظر إلى ما خلفه، حتى لا يحزن، لا يبتئس، لا يخاف من المجهول الذي هو قادم عليه، لا يتمنى العودة، لا، خلاص، لا يلتفت منكم أحد. وامضوا حيث تؤمرون، امضوا في طريقكم إلى حيث تؤمرون، إلى حيث يعني نأمركم بالذهاب إلى المكان الذي نأمركم بالذهاب فيه فاذهبوا فيه. فلم يبين لهم كذلك وجهتهم، قالوا بس انت خليك خلفهم وامضوا حيث تؤمرون. قيل إنهم يعني سير بهم إلى يعني الشام، هم في غور الأردن إلى جهة الشام. وقضينا إليه ذلك الأمر، قضينا إليه يعني أنهينا إليه وأخبرناه بالأمر المقضي عند الله تبارك وتعالى، ذلك الأمر اللي هو هلاك قومه، أن دابر هؤلاء مقطوع مصبحين. أن دابر هؤلاء، الدابر هو آخر شخص يكون في دبر القوم، يعني الذي يسير في آخرهم. مقطوع مصبحين، وإذا قطع دابر القوم فقد استأصلوا جميعا، لأن الجيش إذا قابل جيشا فقتل المقدمة ثم الوسط ثم إلى آخر واحد في آخرهم، يبقى استأصلهم جميعا. فدابر هؤلاء يعني آخر فرد فيهم مقطوع مصبحين، يعني أنهم سيستأصلون استئصالا كاملا.
مقطوع منتهي عن هذه الأرض مصبحين عندما يدخل في الصباح. عندما يبدأ الصباح فعند ذلك سيقطع دابر هؤلاء، هذا موعدهم. هذا قيل لي، يعني هذا ما حتمه الله تبارك وتعالى، وهذا الإخبار من الله تبارك وتعالى بما سيكون وبالنهايات. ثم شرع الله تبارك وتعالى يبين بداية القصة كيف أتى هؤلاء على لوط وكيف فاوضهم، وهذا ليظهر لكل ناظر كيف أن الكافر أعمى. حم القضاء وجاء الهلاك، وهؤلاء الملائكة قد أتوا بالهلاك، ومع ذلك يظل الكافر في عماه إلى اللحظة الأخيرة التي ينزل فيها عذاب الرب تبارك وتعالى. قال جل وعلا: وجاء أهل المدينة يستبشرون، أي عند مجيء ضيف لوط عليه السلام، عندما جاءوا على طول وتسامع بهم أهل القرية، جاءوا من كل مكان، هرع إليه قومه من كل مكان، يظن أن في الأمر صيدة جديدة، وقد جاء صيد ثمين ليعتدوا عليه. قال: وجاء أهل المدينة يستبشرون بالخبث والإجرام وبفعلهم القبيح، أن في بشرى هذه فيه قد نزل عند لوط شباب جميل وضيف لا حماية لهم هنا وديت، فليقطعوا طريقه. قال لهم لوط عليه السلام لقومه، طبعا قبل أن يخبروه هؤلاء الملائكة بحقيقتهم، يعني القصة فيها تقديم وتأخير. قال: إن هؤلاء ضيفي فلا تفضحون، إن هؤلاء الذين نزلوا بي إنهم ضيوفي فلا تفضحون فيهم، تعتلوا عليهم وتأخذوهم وتعتلوا عليهم، وبالتالي يعني يهان وترتكب هذه الجريمة في حق أضيافي، فلا تفضحون، فضيحة، يصبح فضيحة لي. واتقوا الله ولا تخزون، اتقوا الله، خافوا الله تبارك وتعالى ولا تخزون، تجعلني أشعر بالخزي والعار عندما يعتدى علي وعلى أضيافي على هذا النحو. قالوا له هؤلاء المجرمين، قالوا: أولم ننهك عن العالمين، يعني قد سبق منا أن نهيناك عن العالمين، كل الناس، ألا تتعرض لأحد ولا تحمي أحد عندك، هذه وجهتنا وديت. قالوا: أولم ننهك عن العالمين، عن الناس كلهم، أن تتعرض لأحد وأن تحمي أحدا في بيتك؟ قال: هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. هؤلاء بناتي، قال أهل العلم يعني تزوجوهم، يعني إذا كان بهذا ديت كان لكم نظر في هذا، أنا أزوجكم بناتي، أو هؤلاء بناتي بنات هذه الأمة، كما قال لهم: ما تأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. قال: هؤلاء بناتي إن كنتم فاعلين. قال الرب تبارك وتعالى: لعمرك إنهم لفي سكرتهم يعمهون. يقسم الله تبارك وتعالى بعمر النبي صلى الله عليه وسلم، إنهم لفي سكرتهم يعمهون، سكرتهم ذهابهم عن الحق، كالذي شرب خمر وغطت عقله. هؤلاء الملائكة جاءوهم بالعذاب والنكال، وهم مع ذلك في هذا الغياب عن الأمر ويريدون العدوان عليهم. إنهم لفي سكرتهم يعمهون، السكرة ذهاب العقل بحال النشوة والسكر، يعني فيما هم فيه. يعمهون، العمى هو العمى، من يولد أعمى فهو أعمى، ما لم يرى شيئا قط ولا يعرف شيء. يعمهون، يسيرون في يعني في ظلمة عيونهم لا يهتدون لشيء. قال جل وعلا: فأخذتهم الصيحة مشرقين. أخذتهم الصيحة، صيحة الملك، مشرقين، عندما دخلوا في الشروق، دخل شروق الشمس فصاح فيهم يعني الملك صيحة واحدة فأهلكهم جميعا. فأخذتهم الصيحة مشرقين فجعلنا عاليها سافلها. جعل الله تبارك وتعالى أعالي ما في هذه القرى في الأسفل، يعني أنه نكسها على رؤوس أصحابها، أفكها الله تبارك،
فهي المؤتفكات. حملها جبريل، وضع طرف جناحه تحت هذه القرى، ثم حملها ثم أفكها على رؤوس أصحابها، فأصبح الأعالي هي الأسافل، والأسافل اللي كانت في الأرض أصبحت هي الأعالي. فجعلنا عاليها سافلها وأمطرنا عليهم حجارة من سجيل. أمطرنا عليهم، نزلت عليهم حجارة كنزول المطر متتابعة من سجيل تلحق كل واحد منهم، يلحقه حجره فيقتله. سجيل حجارة مسومة عند الله تبارك وتعالى من حجارة النار. قال جل وعلا: إن في ذلك لآيات للمتوسمين. إن في ذلك، في كل هذا الذي أخبر الله تبارك وتعالى عنه، لآيات، مو آية واحدة، للمتوسمين. من هذه الآيات أن الله تبارك وتعالى بالمرصاد، أنه ينجي أولياءه ويعتني بهم سبحانه وتعالى. انظر لوط ولي الله تبارك وتعالى وأهله المؤمنين أولياء لله تبارك وتعالى، خلصهم الله تبارك وتعالى وأنقذهم من العذاب وأخذهم بعيدا عنه. أنزل الله تبارك وتعالى عقوبته بهؤلاء المجرمين واستأصلهم الاستئصال الكامل، لم يعجزوه سبحانه وتعالى ولم يفتوا أحد، ما فات منهم أحد، كلهم. أبقى الله تبارك وتعالى أثر هذا العذاب وإلى اليوم باقي للأجيال لتنظر إليه وتطالعه. قال جل وعلا: إن في ذلك لآيات للمتوسمين. التوسم هو العلم بالوسم، الوسم العلامة، فهذه علامة موجودة في الأرض، لكن من يستفيد بهذه العلامة هو التي يستفيد بها. بحر الميت هذا علامة عظيمة موجودة في هذه الأرض، يراها كل من يذهب ويطالعها ومن ينقل إليه صورتها. عندما يقف أمام هذا ويرى هذا، هذه آية من آيات الله تبارك وتعالى. وكون آية من آيات الله تبارك وتعالى، انظر ماذا هذا المطر الخبيث الذي أسقطه الله تبارك وتعالى على هؤلاء، وهذا الهلاك المبين الذي أهلك الله تبارك وتعالى به هذا القوم. هذا المطر هو يخالف كل ماء موجود على سطح هذه الأرض، فإن أي ماء موجود على سطح هذه الأرض ملحا كان أو عذبا يوجد الله تبارك وتعالى فيه الحياة، حياة متعددة الأشكال والألوان، من الخلية الواحدة إلى الحيتان الكبيرة إلى الضفادع إلى البرمائيات. إلا هذا الماء الخبيث فإنه ماء عقيم لا تتولد فيه حياة قط، والحياة في أول صورها من خلية واحدة، ولا طحل بهتيت ولا نبتة، فهو ماء عقيم. هذه آية من آيات الله تبارك وتعالى، الأرض جعلها الله تبارك وتعالى. إن في ذلك لآيات للمتوسمين، الذين يعلمون بالوسم وبالعلامة ويرون هذه أمور علامات ومنارات أقامها الله تبارك وتعالى لتكون لكل من يتوسم ويعرف الأمور بعلاماتها وبأشاراتها، فيعلم من آيات الله تبارك وتعالى، يعلم قوة الله وعقوبته وشدته سبحانه وتعالى عندما ينزله على الكفار، كيف ينزلها، ورحمته سبحانه وتعالى عندما يرحم عباده سبحانه وتعالى. نبئ عبادي أني أنا الغفور الرحيم وأن عذابي هو العذاب الأليم. قال جل وعلا: وإنها لبسبيل مقيم. إنها هذه القرى وما أبقى الله تبارك وتعالى فيها من أثر العذاب، من آثار العذاب، لبسبيل، طريق مقيم قائم موجود، ما عفيت أثره وانتهى، وإنما هو طريق باق يمر عليه الناس في سفرهم جيئة وذهابا. وإنها لبسبيل مقيم. قال: إن في ذلك لآية للمؤمنين. إن في ذلك إبقاء الله تبارك وتعالى لهذه الآثار آية كذلك للمؤمنين يتعظون بها ويعتبرون. ثم ذكر الله تبارك وتعالى آية أخرى مجاورة لهذه الآية،
قال وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين. وكذلك إن كان أصحاب الأيكة هم أهل مدين الذين أرسل لهم شعيب عليه السلام، صموا أصحاب الأيكة. قيل الأيكة هي الشجر الكبير الملتف، فهل هي بلادهم فيها هذا أو أنهم يعبدون، كانت هذه هناك أيكة مثلا يعبدونها. سموا أصحاب الأيكة لظالمين، ظالمين لأنفسهم بصنوف الظلم الذي أخبر الله تبارك وتعالى أن نبيهم شعيب نهاهم عنه، من تطفيهم في مكيال الميزان وبخسهم للناس أشياءهم، من شركهم بالله تبارك وتعالى. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين، يخبر سبحانه وتعالى بأنهم كانوا ظالمين لأنفسهم بهذه الصنوف من صنوف الظلم. قال جل وعلا فانتقمنا منهم بالعقوبة، أنزل الله تبارك وتعالى فيهم نقبته على ذنوبهم التي ارتكبوها. وإنهما لبإمام مبين، إنهما قرى لوط ومكان أصحاب الأيكة بإمام. الإمام هو الطريق الظاهر، سمي إمام لأنه يقتدى به يسار فيه، مبين بين واضح. في طريق، وفي طريق العرب، وفي طريق قريش التي تذهب يعني إلى الشام من هذا الطريق وتعود كذلك من هذا الطريق، فيمرون على قرى لوط المهلكة ويمرون على أهل مدين. وإن كان أصحاب الأيكة لظالمين فانتقمنا منهم وإنهما، يعني مكان أصحاب الأيكة ومكان قرى لوط لبإمام مبين. ثم ذكر الله تبارك وتعالى العرب كذلك بقوم آخرين أهلكوا وهم في الطريق، كذلك هم في طريق يعني العرب القرشيين ذهابا إلى الشام وإيابا منه. قال جل وعلا ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. كذلك أصحاب الحجر، حجر ثمود، وهي بالشمال الغربي للجزيرة بين المدينة وبين الشام. ديار ثمود معروفة ليومنا هذا. وإن كان أصحاب الحجر ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين. وقال الله تبارك وتعالى المرسلين، وإن كان قد أرسل الله تبارك وتعالى لهم يعني مرسل واحد، نبي واحد هو صالح عليه السلام، لكن تكذيب رسول واحد تكذيب لكل الرسل، لأن كل الرسل جاءوا بمقالة واحدة. كل الرسل الذين أرسلهم الله تبارك وتعالى إنما أرسلوا بأمر واحد، وهو الدعوة إلى الإله الواحد الذي لا إله إلا هو سبحانه وتعالى، فهي دعوتهم واحدة. فمن كذب صالح كذب كل المرسلين، من كذب نوح كذب كل المرسلين. تكذيب محمد صلوات الله وسلم تكذيب لكل رسل الله جل وعلا. ولقد كذب أصحاب الحجر المرسلين وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين. أعطيناهم آياتنا الدلالات الواضحات على قدرة الرب تبارك وتعالى، ومن ذلك ما اقترحوه هم، وهي الناقة التي أخرجها الله تبارك وتعالى لهم من الصخر، كما قال لهم نبيهم قال يا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب أليم. وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين، عن هذه الآيات معرضين، يعني معطين عرضهم لها، تاركين آيات الرب تبارك وتعالى، لا يأخذ ولا يتفكروا فيها، لا يؤمنوا بها. وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين. النحت هو يعني الشق من الجبال بيوتا، يجعل بيته في داخل الصخر، وما زالت بيوتهم لليوم منحوتة في داخل الصخور. قدرة عظيمة جدا، يأتون إلى الصخرة العظيمة تكون بالوادي مقطوعة من الجبل، فينحت من هذا الجبل ويبني بيته متعدد الغرف داخل يعني هذه الصخرة، أو في يعني سفح الجبل وفي حضن الجبل، يصعد إلى الجبل ثم ينحت البيوت في داخل الجبال. وينحتون من الجبال، وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا لهم. بيت سمي بيت لأنه سكن يبيت فيه آمنين من الآفات وآمنين من الشر، قوة ديته دي.
ففي أمن وفي سلام يعيشون. لكن كذبوا واعتدوا على رسولهم وتآمروا عليه وأرادوا أن يقتلوه وفعلوا ما فعلوا، وقاموا عقروا ناقة الله تبارك وتعالى بعد تذكير الرسول لهم. قال جل وعلا: فأخذتهم الصيحة مصبحين. أخذتهم، أهلكتهم. الصيحة صيحة الملك، صاح فيهم صيحة واحدة مصبحين، يعني وهم داخلون في الصباح. أول ما دخلوا في الصبح جاء الملك صاح فيهم الصيحة، فكما قال الله تبارك وتعالى: فكانوا كهشيم المحتضر، إن كانت إلا صيحة واحدة فكانوا كهشيم المحتضر. كالهشيم المحتضر يعني الذي النبات إذا وضع واحتضر سنة في الحظيرة فإنه يتهرى وتنفصل أجزاؤه عن بعض، تنقطع. كانت هذا حالهم. فأخذتهم الصيحة مصبحين فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون. ما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون، إما ما السؤال، يعني ما الذي أغنى عنهم الذي كسبوه في هذه الدنيا، أو ما النافية، ما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون شيئا، يعني أنه لم ينفعهم الذي كسبوه من القوة والمال والمتاع ونحت البيوت والتباهي بما عندهم من التمكين. كل هذا ما لم يغني عنهم شيئا. يغني عنهم، ينفعهم ويدفع عنهم عذاب الله تبارك وتعالى ويبقيهم يعني في هذه الدنيا كما يشاءون. فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون، لم ينفعهم شيء من ذلك. هذه 3 أهلكها الله تبارك وتعالى، وكلها متجاورة في الزمان والمكان، تجاورة في المكان والزمان. يذكر الله تبارك وتعالى بها يعني هؤلاء العرب الذين أرسل فيهم النبي صلوات الله والسلام عليه. قرى لوط وكيف أهلكهم الله تبارك وتعالى وهذه آثارهم، وبجوارها هنا يعني مدين وكيف أهلكها الله تبارك وتعالى وهذا مكانهم. والحجر، حجر ثمود، هذا مكانهم وهذه ديارهم وهذه آثارهم باقية. وكأن يعني الرب سبحانه وتعالى عندما يخاطب هؤلاء العرب يقول لهم: كيف، ماذا تنتظرون؟ يعني ماذا تنتظرون إلا يعني عند الكفر إلا هلاكا واستئصالا كما استأصل الله تبارك وتعالى هؤلاء. وإن تؤمنوا فإن رحمة الله تبارك وتعالى والذي أنجى عباده المؤمنين في هؤلاء ينجي كذلك يعني عباده المؤمنين مع نبيه محمد صلى الله عليه وسلم. في ختام السورة الله تبارك وتعالى أعطى المؤمنين ختام عظيم جدا، وهو في بيان يعني حكمته سبحانه وتعالى في خلق السماء والأرض، ومجموعة نصائح للنبي صلى الله عليه وسلم بالسياسة التي يجب أن يتخذها يعني حيال هؤلاء المكذبين المعاندين. فقال جل وعلا في أولها: وما خلقنا السماوات والأرض وما بينهما إلا بالحق وإن الساعة لآتية. فاصفح الصفح الجميل. وهذه المواعظ للنبي والمؤمنين نأتي لها إن شاء الله في حلقة آتية. أقول قولي هذا، استغفر الله لي ولكم من كل ذنب، وصلى الله وسلم على عبده ورسوله محمد. بسم الله الرحمن الرحيم. كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. صدق الله العظيم.